OK، بصح ما فهمتكش ماما. ما فهمتينيش، دوك نفهم بنيتي. شتي حسن ولد خو بوزيد واش إيه؟ شتي صغير لبس عليه شعره هكذا والغريب، وزيد عنده مرفه، عنده تراب، ولو كانت تزوجي بها في بنيتي. Jackson 5؟ No way. كيفاه no way هذه يا فيفي؟ بنتي خافي ربي وعنده الدراهم. يما بصح المهم تعجبو يعجبها، فايده ماشي في الدراهم، فايده في الهنا. في الهنا. شتي شوفي زهره بنتي، انت دبري على حانوتك. صافي. ما تدبريش عليا انا. انا فيفي بنتي تبكي لي في ليموزين وما تبكيليش في الاركات. ما نهضرش خير. خير يعني ما تهضريش خير. هنا قصتيها ماما. شفتي؟ I will think about it. يا ولا about it لا والو، واش رايك؟ ماما عندي رسالة في بزاف. لا يما لا هاي. شكم ديروا؟